سنة 1845 ميلادية خرجت بعثة مكونة من سفينتين في رحلة للأرخبيل الكندي المتجمد، وكان الهدف منها إنهم يلاقوا ممر يكون طريق مختصر يربط المحيط الأطلسي بالمحيط الهادي عن طريق القطب الشمالي الكندي. لكن بعد بداية الرحلة بفترة قليلة 5 من أفراد الطاقم أصيبوا بالمرض، واضطرت البعثة إنها تسيبهم على الجزيرة في جرينلاند، واتحركت بعدها البعثة مكونة من 129 إنسان. 129 إنسان محدش هيشوفهم بعد كده، والأكتر من قرن من الزمان محدش كان يعرف مصير السفن إيه. لكن في العقود الأخيرة بدأنا نعرف اللي حصل، واللي حصل لهم طلع مرعب أكتر مما كان أي حد ممكن يتخيل. أهلا بيكم، وتعالوا أحكي لكم النهاردة عن بعثة فرانكلين المفقودة. بس قبل ما نبدأ ما تنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس علشان يوصل لكم تنبيه بالحكاية الجديدة، وعايزكم توصلوا الفيديو 1000 لايك قبل القصة الجاية. همتكم معايا. مع بداية القرن ال19 ونهاية الحروب النابليونية، باب الاستكشاف اتفتح على مصراعية، وخصوصاً مع ظهور المحركات البخارية. ولأول مرة في تاريخ البشرية خريطة العالم كانت قربت تكمل خلاص. سنة 1845 المستكشفين كانوا غطوا كل زوايا الأرض تقريباً، ما عدا حتة صغيرة لسه ما تمش اكتشافها، شريط ساحلي طوله 1600 كيلو متر تقريباً في القطب الشمالي الكندي. مكان مستكشفين كتير سخروا حياتهم كلها علشان يكتشفوا الممر الشمالي الغربي. بس الاكتشاف ده مش هيجي بالسهل، وهيكون مقبرة لعدد كبير من البحارة البريطانيين. في الفترة دي إنجلترا والقوى العظمى التانية كانوا بيحاولوا يوسعوا نفوذهم في كل حتة في العالم، وطبعا التوسع ده كان عن طريق البحر. لكن كانت دايما مقابلاهم مشكلة: الأمريكتين كانوا عاملين حاجز بحري طبيعي، وبما إن قناة بنما ما كانتش لسه موجودة، فده معناه إن السفن كان لازم تاخد الطريق الطويل حوالين أمريكا الجنوبية وبعدين ترجع تاني فوق في المحيط الهادي، أو تمشي من الناحية التانية خالص من العالم. وفي الحالتين الطريق طويل بكل المقاييس. فلو لقينا طريق مختصر، الرحلة من إنجلترا للصين هتبقى أقصر بكتير، وده معناه تجارة أكتر وأرباح أعلى بكتير. وده خلى اكتشاف طريق مختصر هدف في غاية الأهمية للبحرية الملكية. وعلشان كده في أوائل القرن ال19 البحرية أطلقت مجموعة كبيرة من البعثات في محاولة لرسم الطريق ده، لكن ولا بعثة منهم وصلت للي هم بيدوروا عليه. في منتصف القرن ال19 البحرية الملكية قررت إنها تعمل محاولة أخيرة، بعثة تتجه للغرب ناحية مضيق لانكستر، وبعدها تتجه ناحية الجنوب لمسافة حوالي 1670 كيلو متر. رحلة صعبة جدا، بس اللي هينجح فيها هياخد الشهرة والمجد. بس يا ترى لمين هيروح الشرف ده؟ البحرية ما كانتش قادرة تاخد قرار. السير جون بارو، مسؤول كبير في البحرية والمكلف بتجهيز البعثة، كان وصل لسن 82 سنة، وكان نفسه ينهي المشوار بتاعه بإنجاز كبير زي ده. بس مين اللي ممكن يقود بعثة بالصعوبة دي؟ أول واحد فكر فيه كان المستكشف المشهور السير ويليام إدوارد باري. اتولد الكابتن باري في ويلز سنة 1790 ميلادية، وكان صاحب الرقم القياسي سنة 1827 لأبعد نقطة وصلها مستكشف في الشمال. وعلى مدار خدمته في البحرية قاد 4 بعثات مختلفة للقطب الشمالي. لكن لما السير بارو عرض عليه يقود البعثة رفض العرض، وكان رده إنه تعب من القطب الشمالي خلاص. تاني اختيار كان في بال السير بارو كان السير جيمس كلارك روس. اتورق الكابتن روس سنة 1800 ميلادية، وبرضه كان مستكشف قطبي زي الكابتن باري. وعلى مدار 50 سنة خدمة في البحرية الملكية قاد 6 بعثات للقطب الشمالي والجنوبي. لكن برضه لما السير بارو عرض عليه يقود البعثة رفض العرض، وكان رده إنه لسه متجوز، ووعد مراته إنه مش هيطلع تاني في أي بعثات خطيرة للقطب الشمالي. الاختيار الثالث كان قائد شاب اسمه جيمس فيتس جيمس. وللوهلة الفضية، أثناء ما كان جيمس في سنغافورة قابل جورج بارو ابن السير بارو الكبير. ومش معروف بالظبط إيه اللي حصل هناك، بس اللي حصل إن جيمس دفع لناس فلوس علشان يداروا على حاجة عملها جورج، حاجة لو كانت اتعرفت كانت هتحرج أبوه السير بارو. وعلشان كده السير بارو شالها له جميلة وساعده إنه يترقى بسرعة لمناصب مرموقة في البحرية،
لدرجة إنه وصل لرتبة قائد سفينة وهو عنده 29 سنة بس. وبالرغم من الوساطة الواضحة من السير بارو لجيمس، إلا إن البحرية رفضت إنه يكون هو قائد البعثة، وكانت حجتهم إنه ما عندوش الخبرة الكافية. الاختيار اللي بعد كده كان الكابتن فرانسيس كروزي. اتولد كروزي لأسرة بسيطة في أيرلندا سنة 1796 ميلادية، وكان صديق مقرب للكابتن روس. والكابتن كروزي زي اللي قبله كان مستكشف للقطب الشمالي، وعلى مدار 38 سنة خدمة في البحرية قاد 6 بعثات للقطب الشمالي والجنوبي. كروزي كان مناسب جدا لقيادة البعثة دي، بس كان في عقبة واحدة خلت البحرية ترفض الاختيار. كروزي كان أيرلندي وكان من أسرة بسيطة، مش من الطبقة الأرستقراطية، والبريطانيين ما كانوش عايزين الراجل اللي يرسم آخر نقطة في خريطة العالم وينال الشرف ده يكون أيرلندي، وعلشان كده قرروا يخلوه مساعد القائد. بس كده مين هيبقى القائد؟ الاختيار الخامس كان السير جون فرانكلين. الكابتن فرانكلين ساعتها كان عنده 59 سنة، وكان بيخدم في البحرية بقاله 45 سنة كاملين. اتولد سنة 1886 لعيلة ميسرة الحال، وهو الوحيد من إخواته اللي قدم في البحرية، وفضل يترقى سنة بعد سنة أثناء مشاركته في معارك كتير، أشهرهم مثلا حرب الثورة الفرنسية والحرب النابليونية. أغلب اللي ماتوا من الجوع، واللي نجوا عاشوا لأنهم كلوا جلد الجزم بتاعتهم. وعلشان كده اشتهر فرانكلين باسم الراجل اللي كل جزمته. لكن بالرغم من كده فرانكلين كان معروف بين رجالته إنه راجل متدين وطيب وبيهتم بيهم، والبعثة دي كانت فرصة ذهبية لفرانكلين علشان يصلح أخطاء الماضي، وبناء عليه وافق على العرض. انتهت رحلة البحث عن قائد للبعثة، واستقرت البحرية الملكية أخيراً على السير جون فرانكلين كقائد للبعثة، وفرانسيس كروزيه هيبقى القائد الثاني وهو اللي هيقود HMS تيرر، وأخيراً جيمس فيتس جيمس هيبقى القائد الثالث وهو اللي هيقود HMS إيربس. السفن اللي اختاروها للبعثة كانت أفضل سفن للمهمة. السفينة الرئيسية HMS إيربس كانت سفينة قتال من فئة هيلكر، تم تعديلها مخصوص لبعثات القطب الشمالي. اتبنت سنة 1826 ميلادية، وطولها 32 متر وعرضها 7 أمتار، والطاقم بتاعها عبارة عن 67 بحار. أما السفينة التانية HMS تيرور فكانت أقدم منها شوية، اتبنت سنة 1813 كسفينة قتال من فئة فيفث ريت، وكان حجمها وتسليحها مشابه جدا للسفينة إيربس. تم اختيار السفينتين دول بالذات لأن السفن القتالية بتكون مجهزة إنها تطلق مدافع هاون تقيلة، وعلشان كده هيكلها بيكون مدعم بشكل أقوى من السفن العادية، وده بيسمح لها إنها تتحمل الإبحار في وسط الجليد اللي في القطب الشمالي بشكل أفضل. وبالإضافة لكده السفن كانت مجهزة بأحدث التكنولوجيا الموجودة في الوقت ده. كانوا أول سفن في البحرية الملكية كلها يشتغلوا بالمحركات البخارية. كانوا مجهزين بمحرك بخاري قوته 25 حصان، بيقدر إنه يدفع السفينة بسرعة 4 عقد أو 8 كيلو متر في الساعة. وبالإضافة لكده المراوح النحاس المتوصلة بالمحرك كانت متصممة بحيث إن ينفع تتفك وتتسحب داخل هيكل السفينة، وبكده يقدروا يحموا المروحة من الجليد لو لزم الأمر. أما مواسير البخار اللي كانت متوصلة بالمحرك فكانت بتتوزع على أنحاء السفينة علشان يتم استخدامها في نفس الوقت كنظام للتدفئة المركزية. المحركات دي كانت بتحتاج حوالي طن من المياه العذبة في الساعة الواحدة، وبناء عليه بقينا محتاجين لمعدة تانية تكون موجودة على السفينة، وهي معدات تحلية مياه البحر. منها نوفر مية عذبة للمحرك البخاري، ومنها نوفر مية عذبة يشرب منها طاقم السفينة زي ما هم عايزين. أما جسم السفينة نفسه فكان مقوى بألواح من الحديد اتركبت على المقدمة وفي الوسط، وسمكه كهيكل السفينة نفسه أضعاف. تقدر تقول كده إن السفن كانت كأنها مكوك فضاء بالنسبة للعصر ده، كان فيهم أحدث وأفضل التكنولوجيا الموجودة وقتها. في 19 مايو سنة 1845 انطلقت البعثة لرحلتها الطويلة، وعلى متنها 134 إنسان معاهم مؤن تكفي كل أفراد الرحلة لمدة 3 سنين كاملين. 2 طن من التبغ، 7500 لتر من المشروبات الكحولية، ومكتبة فيها 1200 كتاب. وأهم حاجة قدمتها لهم التكنولوجيا الحديثة كانت المعلبات.
16,000 علبة من الأكل المحفوظ، ولأول مرة كل الأكل اللي هيكون مع البحارة عبارة عن معلبات. المؤن دي هتكفي 3 سنين كاملين، وممكن تكفيهم 5 سنين كمان لو قللوا الحصة بتاعت كل واحد. اتحركت البعثة من لندن ناحية الشمال لحد اسكتلندا، وبعدها عبرت المحيط الأطلسي لحد جزر صيد الحيتان على الساحل الغربي لجرينلاند. لكن قبل ما البعثة توصل جرينلاند، 5 من أفراد الطاقم أصيبوا بالمرض، كانوا عيانين ومش هيقدروا يكملوا الرحلة، وبناء عليه تم تسريحهم، والخمسة دول هم اللي فلتوا فعلياً. في الأيام القليلة اللي عدوها على الجزيرة، أفراد الطاقم كتبوا آخر رسائل لأهاليهم في إنجلترا، وفي المجمل الطاقم كله كان متحمس. كانوا على وشك البدء في أهم رحلة عملوها في حياتهم، رحلة هتخلي اسمهم في التاريخ. والحق يتقال، هي فعلا خلدت اسمهم في التاريخ، بس مش للسبب اللي كانوا فاكرينه. في 12 يوليو 1845 انطلقت البعثة وعلى متنها 129 إنسان، وبعدها بأسبوعين شافهم مجموعة من صيادين الحيتان في خليج بافن، ودي كانت آخر مرة حد يشوف سفن البعثة أو الرجالة اللي عليها. الإبحار في القطب الشمالي أبطأ من أي مكان تاني في العالم، حتى في فصل الصيف. القنوات والممرات المائية بتبقى مليانة تلج، والسفن بتحتاج إنها تفضل تزق كتل لاصقة من الجليد من طريقها طول ما هي ماشية، والكلام ده لازم يحصل ببطء جدا. السفينة لو اتحركت بسرعة وهي بتعمل كده، سهل جدا الكتل دي تكسر مقدمة السفينة وتغرق السفينة كلها مع الوقت. وبسبب البطء ده، البعثة في السنة الأولى قطعت حوالي 800 كيلو متر فقط، لفوا حوالين جزيرة كورنواليس، لكن ما لقوش الممر في المكان ده، وفي النهاية رجعوا لجزيرة بيتشي مع دخول فصل الشتاء، يعني على بعد حوالي 350 كيلو متر بس من خليج بافن، النقطة اللي بدأوا منها في الأساس. لكنهم مع ذلك اعتبروا إن أول سنة إنجاز كويس، كده عرفنا إن المنطقة اللي فوق ما فيهاش ممرات. ولأن الشتاء في القطب الشمالي بيجمد مية البحر كلها، احتموا في خليج صغير بين جزيرة بيتشي وجزيرة ديفون. ولما المية اتجمدت، طاقم السفينة نزلوا الأشرعة وغطوا السفينة كلها من فوق بغطا من القماش، وحوطوا جوانب السفينة بالتلج علشان يعزلوها، وبكده قدروا إنهم يعملوا جو دافي شوية يقضوا فيه فصل الشتاء على ما الصيف يجي والتلج يسيح ويكملوا رحلتهم. المعنويات كانت مرتفعة جدا خلال الشتاء ده، قطعوا شوط كويس قبل ما المية تتجمد، وكان معاهم أكل وشرب كتير ومش شايلين هم حاجة. في الشتاء الأول من 1845 ل 1846، 3 من أفراد الطاقم ماتوا ودفنوا على جزيرة بيتشي، وتم العثور على جثثهم في الثمانينيات، وكانت محفوظة بشكل مذهل لأكثر من قرن بسبب الجليد. ولما تم فحص الجثث، اتضح إن سبب الوفاة كان إصابتهم بمرض السل أو الضنا، بس مش هو ده السبب الوحيد، في سبب كمان مهم هنعرفه كمان شوية. والخمس رجالة اللي تعبوا وسبناهم، فاكرينهم؟ اتضح إن هم كمان مصابين بالسل، يعني السل كان متفشي أصلاً بين أفراد البعثة من البداية، والسل أو الضرن في المرحلة دي كان مرض مميت، لأنه ما كانش لسه تم اكتشاف اللقاحات اللي بتستخدم حالياً. مع ذوبان الجليد في فصل الربيع، السفن اتحررت من التلج، وبدأت البعثة تكمل رحلتها للجنوب ناحية الجزيرة اللي كانت معروفة وقتها باسم أرض الملك ويليام. كانت مساحة من الأرض على حافة المناطق المكتشفة وقتها، وما كانوش يعرفوا ساعتها إنها جزيرة. فلما وصلوا لمفترق الطرق اللي عند مضيق ويليام، فرانكلين كان قدامه اختيارين: يتجه ناحية الجنوب على أمل إنها تكون فعلا جزيرة ويبقى في مكان من تحت يعدوا منه، أو يتجهوا ناحية الغرب على أمل إنهم يعدوا المضيق قبل الشتاء. ولأن فرانكلين ما كانش عايز يخاطر إنهم ينزلوا لحد الجنوب فيلاقي الطريق مقفول فيضطروا يطلعوا تاني للشمال وبعدين يبدأوا طريقهم للغرب، فقرر إنه يتجه للغرب على طول، ودي كانت أكبر غلطة عملها. المنطقة اللي دخلوها غرب جزيرة الملك ويليام كانت أخطر مية في المنطقة كلها، مساحة من المية كذا قناة بيفضوا فيها في نفس الوقت، والتلج بيتجمع فيها بكميات مهولة، وقبل ما يلحقوا يعدلوا خط السير بتاعهم ويخرجوا من الورطة دي، اتزنقوا بسبب الجليد الكتير واتجمدت السفن جنب الساحل الغربي لجزيرة الملك ويليام، وهناك هيقضوا الشتاء الثاني من 1846 ل 1847. اللي ما كانوش يعرفوه إن الشتاء ده هيكون بداية القساوة الحقيقية. من سوء حظهم، شتاء 1846 والسنين اللي بعده كانوا من أبرد السنين اللي عدت على القطب الشمالي،
والصدمة إن الجليد حوالين جزيرة الملك ويليام ما دابش في فصل الصيف، لا في يونيو ولا يوليو ولا حتى أغسطس، والسفن فضلت محبوسة طول الفترة دي. في الوقت ده في يناير سنة 1847 الليدي فرانكلين مرات السير فرانكلين كانت بدأت تقلق جامد. البعثة كان متوقع إنها تبقى سنة واحدة، وإحنا كده بقالنا سنتين كاملين. فراحت للبحرية وبدأت تطالبهم إنهم يطلعوا حملة بحث وإنقاذ علشان يدوروا على البعثة. بس البحرية كانوا شايفين إن مفيش مشكلة، عادي إن بعثة مدتها المتوقعة سنة تقعد سنتين، والدليل إن البعثة أصلاً متجهزة بمؤن 3 سنين. لكن الليدي فرانكلين ما اقتنعتش بالكلام ده، وعملت حملة إعلامية واسعة استعانت فيها بكل معارفها علشان تضغط على البحرية. وبالرغم إن البحرية ما كانتش تعرف في الوقت ده، إلا إن البعثة كانت فعلا محتاجة إنقاذ. السبب التاني اللي قلنا هنتكلم عنه كمان شوية هو الأكل. الأكل المعلب اللي كان معاهم في الرحلة ما كانش متعبي كويس. الشركة اللي كانت مسؤولة عن التعبئة كانت ماضية عقد إنها تعبي 16,000 علبة في 7 أسابيع فقط، والتقنية وقتها ما كانتش تسمح بده. ده غير إنهم كسبوا المناقصة بسبب إنهم قدموا سعر قليل للمعلبات، وقدروا يقدموا السعر ده لأن المعلبات كانت جودتها قليلة. اللحام الرصاص المستخدم في قفل العلب اتسرب للأكل ولوث الأكل كله بالرصاص. ده غير إن بعض المعلبات أساساً ما كانتش مطبوخة كويس. وبالرغم من إن الطاقم في المرحلة دي ما كانش يعرف، إلا إن الأكل كان تسبب في تسمم غذائي لكتير من أفراد الطاقم. والحظ السيء ما وقفش لحد هنا. الأنابيب المستخدمة في نظام تحلية المية هي كمان كانت متبطنة بالرصاص، والرصاص ده لما تعرض لمية البحر بدأ يتآكل ويترسب في المية اللي هم بيشربوا منها. واللي زود الطين بلة إن البحارة لمئات السنين كانوا بيستخدموا أزايز عصير الليمون علشان يحاربوا مرض الإسكربوت، وهو مرض كان مشهور جدا بين البحارة بسبب نقص فيتامين سي، لأنهم كانوا بيعيشوا في البحر بالشهور وأحيانا بالسنين بعيد عن الفواكه والخضروات. بس المرة دي وبسبب التكنولوجيا اللي ودتهم في داهية ما خدوش معاهم أزايز عصير ليمون كالمعتاد، خدوا معاهم خضار وفاكهة معلبات، وقالوا كده مش هنحتاج عصير ليمون. ومع سوء التعبئة الخضار والفاكهة فقدوا الفاعلية بتاعتهم مع الوقت. جايز البحارة ما حسوش بده في أول سنة أو يمكن تاني سنة كمان، بس إحنا خلاص دخلنا في تالت سنة. في 28 مايو سنة 1847 قادة البعثة بعتوا فريق بالزلاجات للشط على جزيرة ويليام، وهناك سابوا رسالتين في كومتين من الحجر علشان الناس اللي تيجي من بعد منهم يلاقوا الرسائل. الرسائل كانت بسيطة ومباشرة، كان مكتوب فيها خط سيرهم لحد دلوقتي وموقع السفن وإن الكابتن فرانكلين ما زال القائد وإن كل حاجة تمام. لكن بعد الرسائل دي شوية مفيش حاجة هتبقى تمام. من الواضح كده إنهم كانوا فاكرين إن التلج خلاص هيدوب وهيبدأوا في استكمال الرحلة بتاعتهم. لكن سنة 1847 و 1848 التلج ما دابش لا في يونيو ولا يوليو ولا حتى أغسطس، والسفن فضلت محبوسة طول الفترة دي. في الشتاء الطويل اللي ما بيخلصش ده السفينة تيرور بدأت تغرس جامد في التلج، وأغلب الطاقم بتاعها انتقلوا للسفينة إيربس مع باقي زمايلهم علشان يدفوا بعض ويرشدوا استهلاك الأكل اللي فاضل معاهم. وأما السفينة تيرور بدأوا يستخدموها تلاجة للمعدات الزيادة اللي معاهم وللجثث اللي بدأت تزيد يوم بعد يوم. وفي 11 يونيو سنة 1847 مات الكابتن جون فرانكلين أخيراً. في شتاء 1847 ل 1848 بدأت البحرية إنها تتحرك. الحملة الإعلامية كانت شغالة بقالها سنة بتتهم البحرية بالتقاعس، وعلشان كده كان لازم يعملوا حاجة. في بداية 1848 انطلقت حملة البحث والإنقاذ، ودخلوا المنطقة من الناحيتين، من ناحية المحيط الأطلنطي ومن ناحية المحيط الهادي. وخرج في حملة البحث دي جيمس روس، واحد من المرشحين اللي رفضوا قيادة البعثة عشان كان لسه عريس جديد. بس المرة دي خرج في حملة البحث في محاولة لإنقاذ فرانسيس كروزيه صديقه المقرب. يوم 22 إبريل 1848 بعد 18 شهر كاملين محبوسين في مكانهم مش قادرين يتحركوا، قرر الكابتن كروزيه واللي تولى القيادة بعد وفاة الكابتن فرانكلين إنه يتخلى عن السفن ويجرب حظه على البر بدل ما يفضلوا قاعدين في السفينة بيموتوا واحد ورا التاني. و105 فرد من أفراد الطاقم حطوا قوارب صغيرة على الزلاجات وحطوا عليها كل احتياجاتهم وبدأوا رحلتهم للجنوب على جزيرة ويليام. كانت الخطة إنهم يوصلوا لنهر باك على بعد 240 كيلومتر، ولما يوصلوا هناك يركبوا القوارب اللي معاهم ويروحوا على أقرب محطة تجارية.
ويوم 25 إبريل وصلوا للأكوام الحجرية اللي كانوا سايبين فيها الرسايل وعدلوا الرسايل بقت كالتالي. كتبوا فيها إن السفينة تيرور والسفينة إيربس تم التخلي عنهم يوم 22 إبريل على بعد 30 كيلو متر شمال النقطة دي، بعد ما تم حصارهم بالجليد من 12 سبتمبر 1846 ولحد دلوقتي. والطاقم دلوقتي مكون من 105 فرد تحت قيادة الكابتن كروزيه، وإجمالي الوفيات حتى الآن الكابتن فرانكلين و9 ضباط و15 فرد. إمضاء جيمس فيتز جيمس كابتن الإيربس. بدأت الرحلة البرية وبدأ الرجالة يجروا زلاجات وزنها أكتر من 3 طن، شوية على الجليد وشوية على الصخور في درجات حرارة متجمدة. الوضع كان أسوأ ما يمكن. الرجالة كلهم مصابين بالضعف العام بسبب سوء التغذية وتسمم الرصاص، وكتير منهم كان بيموت بالبطء بسبب الإسكربوت. وعلى طول الرحلة اللي كانوا مخططين لها كل شوية كان واحد بيموت. في الأول لما كان حد بيموت كانوا بيحطوه على المركب اللي على الزلاجات، لكن ده كان بيزود العبء على الباقي. تصوروا كده ناس عندها تسمم غذائي وتسمم رصاص ومصابين بالإسكربوت، ده غير اللي مصابين منهم بالسل ومجبرين إنهم يمشوا 240 كيلو متر في عز التلج. ومش بس كده، مطلوب منهم يجروا قوارب وزنها أكتر من 3 طن. وما تقوليش يسيبوها، ما يقدروش يتخلوا عنها لأنهم هيحتاجوها لو نجحوا في الوصول للنهر. واحد ورا التاني الرجالة قرروا إن اللي هيتعب ومش هيقدر يكمل هيسيبوه في خيمة ويسيبوا معاه شوية أكل، ووعد يائس إنهم في يوم من الأيام هيرجعوا له. ده غير إن في مجموعات صغيرة انفصلت عن المجموعة الكبيرة، ما نعرفش انفصلوا قاصدين ولا المجموعة الكبيرة اتخلت عنهم ولا تاهوا من بعض بسبب الجو الجليدي. اللي نعرفه إن أكتر من 20 جثة تم العثور عليها على طول ساحل جزيرة ملك ويليام، وجثث تم العثور عليها في أكتر من 12 مكان مختلف. سنة 1850 جماعة من الإنويت اللي هم شعب الإسكيمو لقوا سفينة مهجورة، تم التأكد بعد كده إنها إما إيربس أو تيرور، ولما دخلوها لقوا فيها مجموعة ميتين في السراير بتاعتهم. والخبر ده خلى الباحثين يعتقدوا إن مجموعة من اللي انفصلوا رجعوا للسفينة مرة تانية، وقرروا إنهم يموتوا فيها أحسن لهم من إنهم يموتوا في وسط التلج. لما تم سؤال الإنويت اللي هم شعب الإسكيمو عن البعثة، قالوا شهادات في غاية الخرابة. قالوا إنهم شافوا مجموعة من الرجالة بياكلوا لحوم البشر، كانوا بياكلوا اللي بيموت من زمايلهم، وإنهم لقوا مقبرة جماعية فيها أكتر من 30 جثة. الجثث كلها عليها آثار تقطيع بتدل على إن زمايلهم كلوهم بعد ما ماتوا. وطبعا لما البحرية البريطانية سمعت بكده رفضت الفكرة تماما، وقالوا شعب الإنويت دول كدابين وهمج، وإن البريطانيين المتحضرين مستحيل يعملوا كده. في أغسطس سنة 1850 فرق البحث هتلاقي قبور الثلاثة اللي اتدفنوا على جزيرة بيتشي في أول الرحلة، وساعتها تأكدوا إن فعلا في حاجة حصلت للبعثة. بعد الاكتشاف ده حملة البحث والإنقاذ بقت أهم من اكتشاف الممر نفسه، وأكتر من 10 سفن خرجت في عملية بحث وإنقاذ عن بعثة فرانكلين المفقودة. كذا واحدة من سفن الإنقاذ هتتعرض لحوادث مشابهة على مدار السنين، والمذهل إن واحدة من السفن دي السفينة HMS Investigator تحت قيادة الكابتن روبرت ماكلور هتلاقي الممر الشمالي الغربي بالصدفة وهم بيدوروا على البعثة، بس هي كمان هتتحبس في التلج، والطاقم بتاعها هيتخلى عنها بعد سنتين. وسنة 1853 الطاقم بتاعها هيتقابل مع طاقم سفينة تانية اتحبست برضه في التلج، ومع بعض هيوصلوا لبر الأمان على مدار سنة. وفي 31 مارس 1854 البحرية البريطانية أعلنت كل أعضاء البعثة إنهم ماتوا أثناء أداء الخدمة. سنة 1993 بعد 145 سنة من بداية البحث حصلت الصدمة الكبرى. تم العثور على آخر معسكر رجالة البعثة عملوه على الجزيرة، ولما الباحثين فحصوه تم تأكيد موضوع أكل لحوم البشر اللي الإنويت كالوا عليه. لقوا بقايا عظام بني آدمين فيها علامات قطع بتبين إن حد حاول يستخرج النخاع من جواها. أخيراً بقى سنة 2014 تم اكتشاف حطام السفينة HMS إيربس، لكن حالة السفينة كانت متدهورة خالص. بس بعدها بسنتين تم العثور على السفينة HMS تيرور هي كمان، والمفارقة العجيبة إنه تم العثور عليها في خليج تيرور، الخليج اللي اتسمى شرفياً على اسمها
من غير ما حد يعرف إنها غرقانة فيه. بس المذهل بقى إن السفينة دي كانت حالتها ممتازة، والغطاسات الأولية طلعت بمجموعة ضخمة من الآثار. لكن في 2020 الموضوع كله عطل بسبب كورونا، وفي مايو 2022 رجع فريق البحث يكمل شغله، وجايز في السنين اللي جاية تتكشف لينا تفاصيل جديدة عن اللي حصل لبعثة فرانكلين المنحوسة. وبكده يبقى وصلنا لنهاية القصة. مستني رأيكم. لو عندكم قصة عايزيننا نحكيها لكم اكتبوها في التعليقات. وروني الهمة بقى، اشتراك ولايك وكومنت والشغل الجميل ده كله، وشيروا الفيديو لأي حد حاسين إنه هيعجبه. وأشوفكم المرة اللي جاية مع قصة مشوقة أكتر من اللي قبلها. سلام.